السلام عليكم. أرحب بكم فردا فردا. يعني تمتلئ السماء بالنجوم ويا ليتها تمتلئ كما يمتلئ المسرح بهذا الحضور الجميل. لن أطيل عليكم، من عادتنا أن نعرف عن تجمع ناشرون بكلمات قليلة، إنما اليوم ولأن هذه المناسبة تتعلق أو ذات صلة باليوم العالمي للغة الأم، فإننا نحتفي بالعربية، فلذلك سوف ألقي بعض الضوء على الصوت. مش واضح؟ بأشر لصاحبه وفكرت بعمل لي مع الصوت. لذلك سوف أتحدث لدقيقتين عن أمرين مهمين في اللغة العربية. أولهما أن لغتنا ليست لغة صعبة كما يدعي الناس، وإنما المشكلة تكمن في أن الأطفال في سن ما قبل المدرسة يتمتعون بقدرة عالية على إتقان اللغات، فيتعلمون اللهجات العامية، وعندما يذهبون إلى المدرسة يفاجئون بأنهم سوف يتعلمون بالفصحى، ولذلك فهم يصابون بشيء من الصدمة في التعامل مع الكتاب ومع المدرسة. لقد توصل ثلاثة من علماء اللغة النفسيين الشهير، كان يعني في أواخر الستينيات القرن الماضي، توصلوا ثلاثتهم كل على حدة، توصلوا إلى نتيجة مشتركة يعني متقاربة ومتطابقة، وهي أن المرحلة المناسبة لتعليم الأطفال اللغة هي في سن 3 سنوات إلى 6 سنوات. وأرى أحد المختصين يهز برأسه، وربما أذكر تشومسكي وليمبرغ وإيرفين هم العلماء الثلاث الألمان الذين توصلوا إلى هذه النتيجة. لذلك قام أحد الأساتذة نتمنى له السلامة، هو الآن في سوريا، واسمه الدكتور عبد الله الدنان، قام بدراسات مفصلة حول الأمر، وابتكر طريقة لتعليم الأطفال اللغة العربية الفصحى قبل دخولهم إلى المدرسة من خلال اللهو واللعب في فترة ما قبل المرحلة الابتدائية في الدراسة. كما أذكر في هذا السياق أن الدكتور عبد الله الدنان جرب هذه الطريقة في أزيد من 500 مدرسة وأثبتت نجاعتها. وفي عمان في عام أظن 8 و2000 أو 9 و2000 بدأت وزارة التربية والتعليم في عمان بتطبيق هذه الطريقة على مدارس عمان تمهيدا لإلغاء تعليم اللغة العربية المعقد والمكثف في مراحل الدراسة. فإذا أتقن الطفل اللغة الفصحى وهو صغير فتحت أمامه المدرسة، أصبحت سهلة، وأصبح متمكنا جدا من الكتاب، أصبح يستطيع القراءة ويستطيع الفهم والتعبير. فأنا أحثكم أن تتتبعوا أخبار هذه الطريقة لعلكم تدرجون أطفالكم في مدارس تتبع هذا المنهج لتقوية اللغة العربية. في هذا السياق لابد أن أذكر الراحل الأستاذ فواز بن مفلح الراميني، وهو أحد الأساتذة الذين ضربوا بأنفسهم مثلا، إذ كان لا يتحدث اللغة، لا يتحدث إطلاقا بالعامية، حتى يقال أنه كان يحلم بالفصحى. ندعو له بالرحمة، إذ توفي في العام الماضي في آب، وأظن أن أحدا من عائلته موجود معنا هنا، ندعو له بالرحمة. أما بالنسبة لناشرون فناشرون كما جاء في التقدمة، نحن نكافح سلميا لتهيئة المناخ العام لقبول اللغة العربية، لعودة اللغة العربية لتكون هي لغتنا في المدارس، في الجامعات تحديدا، وهذا أهم وأخطر المناطق، وفي المعاملات الرسمية. ولا بأس بقليل من العامية، ولكن على أن لا يطغى على الفصحى. إنما عدونا الرئيس هو أن نعلم أبناءنا في جامعاتنا
باللغة الأجنبية، سواء بالمشرق العربي بالإنجليزية أو بالمغرب العربي بالفرنسية، وذلك ببساطة لأن ذلك هو أسوأ طريقة اخترعت في العالم لتعليم اللغة، هي أن تدرس الطلبة بها. لن أطيل عليكم، سنبدأ فعاليات احتفالنا، وأرحب بكم مرة أخرى، وأتمنى أن أسلم عليكم فردا فردا. أهلا وسهلا بكم.